قبل ما نعطيكم لي فورمول اللي تقدروا تبداو بهم لو كونت ديالكم، غادي نعطي واحد التعريف ديال لو كونت. دونك ان كونت سي اون هيستوار، يعني واحد القصه ايماجينير، يعني واحد الحكايه اللي هي متخيله، حكايه خرافيه اللي فيها شخصيات اللي هي سورناتوريل، يعني غير طبيعيه، مثلا بحال la sorcière, l'ogre, l'ogresse, le monstre, etc. C'est une histoire imaginaire, c'est une histoire qui est courte, يعني قصيرة. Et aussi, lorsqu'on dit histoire, on dit un récit court, imaginaire et fictif, ou histoire fictive. Donc, les personnages imaginaires aussi، يعني كيجمع ما بين لي بيرسوناج اللي هما عاديين والشخصيات اللي هما سورناتوريل. دابا غادي نعطيو نماذج دي زيكزامبل ديال لي فورمول دو ديبي دو كونت. دونك متداولة إلي تيت اون فوا، دونك هادي المقابل ديالها باللغة العربية يا كان يا ما كان. دونك هنا إلي تيت اون فوا تقدروا تستعملوها. كاينة il y avait une fois, il y avait longtemps, il y avait longtemps, il y a de cela longtemps, autrefois, jadis. donc l'équivalent ديال autrefois. هادو كلهم المعنى ديالهم يا كان يا مكان في قديم الزمن، يعني واحد لو طون اللي هو انديفيني، واحد لو طون اللي هو تري لوانتان. دونك هاد الصيغ هادو، دونك هاد لا فورمول هادي ولا هاد لي فورمول هادو كي اوuvre لو كونت. دونك هاد الصيغة سينيال لو جونغ ليتيرير، لو جونغ ليتيرير يعني الجنس الأدبي، يعني أن هناك أجناس أدبية متعددة. من بين هاد الأجناس كاين لو كونت، قصة أو حكاية خرافية أو متخيلة. كاين لو غومون اللي هي الرواية، كتكون عندها شخصيات متعددة وكذلك كتكون في الحجم ديالها كبير. وكتكون لا نوفيل اللي هي قصة قصيرة أصغر من الرواية. وكيكون المسرح، هادو أجناس أدبية. وكيكون الشعر أو القصيدة، هادو أجناس أدبية اللي معروفة. دونك قلنا كي سينيال لو جونغ ليتيرير كي il appartient لو تكست. دونك كي اوuvre لو كونت يعني كتفتح لنا القصة ولا الحكاية. il signale كيعلن لنا على لو جونغ ليتيرير auquel appartient لو تكست. إلا شفنا لو تكست كنعرفو، وفي هاد العبارة هادي وهاد الصيغة كنعرفو أنه كيتعلق الأمر بلو كونت. شنو هو المعنى ديال هاد العبارة؟ سات فورمول ولا هاد الصيغة، هاد العبارة، هاد ليكسبرسيون، سات فورمول nous indique كتبين لنا كو ليستوار، أن الحكاية أو القصة se déroule يعني dans un passé lointain، dans un passé lointain. Lointain et imprécis et indéfini، غير مضبوط، يعني واحد الزمن اللي هو غابر، واحد الزمن اللي هو بعيد جدا في قديم الزمن. دونك هذا باختصار ممكن لكم تستعملوا أي عبارة من هادو. دونك هنا تقدروا تزيدوا il y avait autrefois، il y avait autrefois. نقدروا نستعملوا dans la nuit du temps، نقدروا نستعملوا dans le temps où les animaux parlaient،